بسم الله الرحمن الرحيم. كايرو دار فولورز، اهلا وسهلا بيكم حلقه جديده. والنهارده زي ما وعدتكم هنستكمل مع بعض قاعده اف. درسنا الحلقه الزيرو وقلنا بالتفصيل. سيادتك ممكن ترجع للكلام ده تلاقيه عندك متوفر، شوفوا تاني. شفنا كمان الحلقه الاولى قلنا بنستخدم اف بريزنت سمبل، وقلنا الناحيه الثانيه يبقى دايما فيوتشر سمبل والمصدر، وقلنا كمان ممكن نستخدم اوردر امر اذا كان اثبات او ايه نفي. تمام. هننتقل النهارده باذن الله بسرعه كده للحلقه الثانيه في العدد بتاعتها تبقى الثالثه، لان 0 1 2 تمام كده. يبقى الحلقه رقم 3 وهي طبعا الحلقه ايه؟ الحلقه الثانيه. هنلاحظ بسرعه كده عندي بيقول لي اللي هي السكند كونديشنال، هنلاقي في اف باست سمبل وبعد كده وود وايه؟ والمصدر. اف ماضي بسيط، وود والمصدر. ركزوا، كانت في الحلقه الاولى اف يو ستادي يو ويل باس تنجح، ستادي مضارع ويل باس مستقبل. ايه رايكم؟ if you بدل study خلاها studied، ننزل تحت، بدل مضارع خلاها ماضي. if you studied مضارع بس ده ماضي بسيط. if you studied هنا you will pass خلاها would pass، will بقت would. يبقى نزلنا من الصف الاول، نزلنا لتحت شويه. if you كنا فوق كده ايه؟ if you study you will pass، if you studied you would pass. حاله ايه؟ الثانيه. تمام؟ طيب بيقول لي ممكن استخدم ايه بقى؟ استخدم وير فاعل تو مصدر، بقولها عربي اهو، وير فاعل تو مصدر، والجزء الثاني زي ما هو في الحاله الثانيه وير فاعل تو مصدر. كان بيبان اكتر في الامثله. بسرعه مع بعض كده. بيقول لي المثال اهو، if you studied، ادي if studied ماضي، you would get would والمصدر هاي ماركس، ذاكرت هتجيب درجات عاليه. ثيوريتيكالي نظريا الشيء يعني كان هابن، ممكن يحصل لكن بنسبه قليله. فاصبح اف ماضي بسيط would والمصدر، would او could او might. تمام. if he harried he would catch، harried past من كلمه هاري، المضارع بتاعها كان هاري، بقت harried would catch would والمصدر. طيب انا عايزكم تركزوا في المثال نمره 2 ده. if he harried، if ماضي بسيط اللي هي كلمه ايه؟ ارجع تاني معلش كده، كلمه ايه؟ كلمه هارد. من كلمة هاري يا احبائي، من كلمة هاري. تمام؟ هاري معروف ان هي ايه؟ ماضي، المضارع، ماضيها ايه بقى؟ منتهية بواي، قلبت الواي الاي وحطيت ايدي. ركزوا كده معايا، if he harried يحصل ايه؟ he would catch would والمصدر. طب انا هنا مفيش كلمة وير في الجملة. بيقول لي ايه؟ يمكن استبدال if بكلمة وير في الحالة الثانية. يبقى الاول اتاكد ان الجملة دي حالة ثانية. if he harried ده باست سمبل، والجزء الثاني وود والمصدر، تبقى حاله ثانيه. عايز تعمل ايه؟ شيل اف وحط كلمه وير. ماشي، شيلنا اف وحطينا وير، بقت وير. بس وير هي، يا ترى وير هي هارد؟ ما تنفعش. وير فاعل تو مصدر، تبقى وير هي تو هاري، وير هي تو هاري. الجزء الثاني زي ما هو، هي وود كاتش. تمام؟ طيب اف هي وير تول، هنا وير موجوده في الجمله. ركزوا، اف هي اصلها هي was told، قال لي بستخدم were عشان تعبر عن impossibility، استحالة. if he were told he would، الابوستروفي دي معناها would، he would touch the shelf. لو كان طويل كان لمس الرف. بقت if he were told he would touch the shelf. طب were موجودة في الجملة، طب نعمل ايه؟ نشيل if ونحط were، تبقى were he told. معنى كلامي لو were موجودة في الجملة بشيل اف واحط وير واكمل عادي، بقت وير هي تول وكملت. في الجمله دي ما كانش وير موجوده، شلت اف وحطيت وير، بقت وير فاعل تو مصدر وكملت الجمله بتاعتي. يبقى ملحوظه زي ما مكتوب عندي كده، نستخدم وير مع كل الضمائر عشان تعبر عن الاستحاله. بص كده، if I were a doctor he و she و it و they و we استخدم كلمه وير تعبر عن الاستحاله. لو انا دكتور I would be rich، هبقى غني. عملت ايه؟ if اشيلها واحط وير اي، تبقى وير اي ا دكتور. يبقى ممكن استبدال اف بكلمه وير في الحاله الثانيه، وير فاعل واكمل. لكن وير مش موجوده زي المثال بتاعنا اف هي هارد، قلنا وير فاعل تو مصدر، وير هي تو هاري. if you studied تبقى وير يو تو ستادي. لكن if you were told تبقى وير يو تول. تمام؟ وير موجوده في الجمله اشيل اف واحط وير، مش موجوده تبقى وير فاعل تو مصدر. الجزء الثاني مالناش دعوه بيه، جواب الشرط زي ما هو. طيب
نيجي بقى ممكن استخدم هاد مكان اف الحاله الثانيه. ازاي؟ بصوا كده if he had a map، لو عنده خريطه he wouldn't get lost، زي ما خدنا where ممكن استخدم had. if he had a map he wouldn't get lost، لو كان معاه خريطه ما كانش تاه. خريطه جايبينها لكم اهي معانا. طيب نعمل ايه بقى؟ هنشوف نحط كلمه هاد تبقى had he a map، had he a map الجزء زي ما هو. had هنا فعل رئيسي معناه يملك. if I had money غير if I had money. if I had money past simple. if I had money past perfect. had ماضي كلمة have و has يملك. if he had money برضه بسيط. الناحية الثانية he wouldn't get lost، ما كانش هيتوه. عملت ايه؟ شلت if وحطيت had، بقت had he a map. لو انت خلي بالك لو عندك اساسا فعل تاني غير كلمة had، يعني if he studied ما تجيش had. يبقى الفرق بين where وايه وهاد. where موجودة شيل if وحط where، مش موجودة هاتها انت where فاعل to مصدر. لكن كلمة had موجودة استخدمها، مش موجودة ما تستخدمهاش. مكتوب if I studied I would get high marks، ما فيش had يبقى ما ينفعش استخدمها، لكن استخدم كلمة where. لكن if I had money لو معايا فلوس I would buy a car، هشيل كلمة had واحط ما احط اشيل if واحط تبقى had I money I would buy a car. مفهوم يا حبايبي؟ طيب هنشوف حاجة تانية كمان، يلا بسرعة. بيقول لي third condition الحالة الثالثة الاف بقى، خدنا 0 1 و 2، نخش على الحالة الثالثة if past perfect. بصوا تاني فكركم، كنا فوق خالص كنا بنقول 100% سخنا المية تغلي if we hit water piles، نزلنا شوية نزلنا 90 مثلا. if we قلنا study we will pass، study will والمصدر. طب نزلنا كمان تحت studied بقت studied يبقى would والمصدر. طيب المضارع البسيط بقى ماضي بسيط. ايه رايكم ننزل كمان تحت تبقى ماضي تام study studied had studied present simple past simple past perfect study studied had studied will would have will would have تصريف كام؟ تالت. بصوا اللي بيلزق في اف على طول 1 من 3. سيبك من الزيرو دلوقتي لان الزيرو مضارع. بص كده بعد اف دايما ايه؟ مضارع بسيط ماضي بسيط ماضي تام. مضارع بسيط تصريف اول، ماضي بسيط تصريف ثاني، ماضي تام هات تصريف ثالث. طب الناحيه الثانيه will would have will would have will بعدهم مين؟ المصدر. would have تصريف كام؟ ثالث. خلصت قاعده اف. تمام؟ امثله if he had studied hard he would have got high marks. لو ذاكر بجد كان جاب درجات. معناه لا ذاكر ولا جاب درجات، معنى كده ان هو ايه؟ بنتكلم على شيء اصبح مستحيل في خلاص انتهت، الشيء ده كان ماضي. يبقى الحالة الثالثة دايما ايه؟ to express impossibility، تعبر عن الاستحالة. if he had studied he would have got high marks. if ماضي تام would have تصريف ثالث. طب نعمل ايه؟ قال لي ممكن استخدم كلمة had مكان if. سهلة جدا، شيل سيادتك if وحط had من غير ما تغير حاجة خالص. شيل if وحط had. انت عندك had studied بقت had he studied hard، والجزء الثاني زي ما هو had he studied hard he would have got high marks. لاحظ ممكن استخدم كلمة in case of دايما بعدها فعل فيه ايه؟ AING او بستخدم اسم. يقول لك if you studied hard you would get high marks. دي حالة تانية. in case of hard study المذاكرة الجادة ده اسم، يبقى in case of بعدها اسم you would get high marks. او if I earn some money لو كسبت فلوس I will go abroad، تبقى in case of ايه؟ in case of earning ادي فعل في ايه؟ ING some money والجزء زي ما هو. اصبح in case of بعدها اسم hard study او gerund الفعل في كلمة earning. مفهوم يا احبائي؟ بسرعة كمان. لا عندنا كلمة unless هي الصيغة المنفية من if not بتساوي unless. بصوا طبعا بتساوي كلمة except if بتساوي كلمة if not، كلهم زي بعض. you will be late if you don't hurry. مكتوب عندي بالاخضر if و don't ده النفي، تبقى you will be late unless you hurry. عملت ايه؟ شلت if و don't. هي مش كان اصلها you hurry كانت مثبت، لكن you don't hurry اروح شايل النفي اشيل كلمة don't كلها وشلت كلمة if، يبقى شلت if و don't ادوني كلمة unless. اشيل unless واحط except if نفس المعنى،
طيب if you didn't get up late، لو ما كنتش صحيت متاخر you would catch، كنت حصلت القطار. هنعمل ايه؟ هنشيل if و didn't. الناس تركز، هنشيل if و didn't، حط كلمه unless. خلاص بعدها مين؟ you. بس كان didn't، لما بشيل didn't برجع الفعل لاصله. يعني didn't go كان اصلها ايه؟ كان اصلها went. I went، ذهبت to the cinema. I didn't go، لان نفي الماضي البسيط didn't والمصدر. طب اشيل didn't اخليها جو زي ما هي؟ لا، تبقى went من تاني. عشان كده if you didn't هنشيل if و didn't ونخليها unless you نزلت. get تبقى got، صح، عشان ده كان ماضي وكملت عادي جدا. if she hadn't left، معروف ان الماضي التام لازم كلمه had، ما اعرفش اشيلها. هتشيل not بس، تبقى تشيل if وتشيل not في كلمه had تديك unless she had، واكمل الجمله. معنى كده انا ممكن استخدم unless او except if او if not بنفس المعنى، كلهم صيغ مختصره او صيغ منفيه من كلمه if ونفس الحالات بالظبط. ولكن لاحظنا لما بشيل if و don't مفيش تغيير في الفعل. بشيل if و doesn't بحط للفعل s. بشيل if و didn't بخلي الفعل في التصريف الثاني. لما بشيل if وهاد تصريف ثالث بضطر طبعا بالنسبه لي ايه؟ اشيل not بس في كلمه هاد واخلي هاد زي ما هي وتصير تشتبه حاله دايما ايه؟ الحاله الثالثه. بعد كده in case of دايما زي ما قلنا بعدها اسم او فعل في ان جي، قلتها قبل كده. if you don't study you will fail، unless you study you will fail، without او but for، without او ايه؟ او but for دايما بعدهم فعل في ايه؟ اي ان جي. تمام؟ if it were not for noun، تعبير نحفظه كده. if it were not for، يعني لو لم برضه تساوي كلمه without او كلمه but for. واضح قوي ان were ماضي ايه؟ ماضي بسيط بحاله ثانيه. يعني ايه؟ but for doctors، يعني بدون الاطباء. without و but for معناهم بدون الاطباء people would die. if it were not for doctors، عملت ايه دلوقتي يا حبايبي؟ انا عملت ايه؟ شلت كلمه but for وحطيت if it were not for. قلت زي حاله ثانيه يا استاذ، مكتوب people would die، people would die، يبقى حاله ثانيه would والمصدر. يبقى اشيل كلمه but for واحط التعبير اللي حافظه if it were not for. تمام؟ طيب حاجه اخيره بسرعه، بيقول لي طبعا ان انا ممكن في الحاله الثالثه بدل if it were not for احط if it hadn't been for. اعرف ازاي؟ هلاقي الجزء الثاني would have تصريف ثالث. without the rescue's efforts، بدون مهمات فريق انقاذ. a lot of people wouldn't have survived، كان في ناس كتير ماتت لم تنجو. نشيل مين؟ without، نحط مين؟ if it hadn't been for. بس if it hadn't been for rescuers efforts a lot of people would have died. يبقى ممكن without او but for دايما بعدهم اسم او فعل فيه ايه؟ اي ان جي. ممكن ابدلهم بمين؟ if it were not for حاله ثانيه، if it hadn't been for حاله ثالثه. ملحوظه اخيره، اي شيء موجود في الدنيا لما اقول لو مش موجود بدونه بستخدم حاله ثانيه. يعني لاحظت قلت ايه؟ without doctors، بدون اطباء. لان موجودين في حياتنا، قلت بدونهم. لكن هنا بالنسبه لي ممكن استخدم حاله ثالثه تعبر عن الاستحاله، فبستخدم if it hadn't been for. مفهوم احبائي؟ بكده نكون شرحنا قاعده اف. ذاكروا كويس قوي واستنوني في حلقه قادمه باذن الله عشان نحل مع بعض، والى اللقاء.